السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا بخير على خير وانتم تفرجوا في هذا الفيديو. خاوتي، jamais كنت نتخيل اني نهضر على الانسان هذا في القناة تاعي اللي هو صوفيا طاروني. خاوتي، صوفيا طاروني هذا كان في طريق العوجه، ومبارح اعلن التوبة تاعو في الانترنت، وراه ضارب ضجه كبيرة في المغرب وحتى في الجزائر، الناس كامل فرحت له. اليوم خوتي راح نشوفوا الفيديوهات نتاعو، بصح قبل ما نبداو الفيديو خوتي ما تنساوش تحطونا like وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس باش يلحقكم كل فيديو على القناة هذه. تكتبوا لنا commentaire مليح، abonnez في الانستغرام تاعي ما كنتش abonné، abonnez، فعلوا زر الجرس من ثم صلوا على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. خوتي راح نحط لكم قناة في ال description تاع الطبخ، دير واحد الاكلة اكلات اسطورية. خاوتي روحوا abonnez وها ودعموها. المهم راكم تعرفوا خاوتي، صلوا على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، abonnez في الانستغرام تاعي ما كنتش abonné. بلا ما نطول في المقدمة نبداو في الفيديو نتاعنا. Come back to Allah. عد إلى الله، عد إلى الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. حبيت نبدا لكم الفيديو دوكا هو كيف كان قبل باش كي نهضروا عليه تفهموا واش راني نهضر. خوتي يعني الحمد لله الحمد لله الحمد لله فاق الروح وفاق قبل ما يصرى كاش حاجة، يعني الحمد لله، يعني ان شاء الله يهدي كل المسلمين وكل الناس يهديهم ويرجعهم في الطريق الصحيحة، يعني اللي كانوا في الطريق العوجه، وحتى ربي يهدي الغاشي كامل، يهدينا حنا ثاني، يهدي كاملين. شنو قلنا لك دابا وشنو قلتي لينا؟ نتوما قلتوا لي عندك تنوض تتعاطى مع شي واحد ولا انا اصلا قلتها لكم، قلت لكم غدا كل شيء غيتسالى. بكينا. الا شفتوني ماتت صوفيا الا وحيانا شفتوني وخير. شي واحد voilà، شفتوني انا كنتعاطى مع شي حاجة تكون شي رخيص ولا برخيص ولا برخيص، عرفوني انا اللي فيها la faute. لا لا. ما عمركم. يعني مع العلم يعني كان هو مداير من قبل عمليات يعني ما نهضروش عليها، دوكا يعني نحى كلشي، قال لك نحى كلشي وتاب، يعني ان شاء الله يكملوا فيها برك ان شاء الله يا ربي يا ربي، وما تكونش قصة دراما برك، الحمد يا ربي برك يا ربي. هو يعني على بالي مانيش داخل في نيته وما على باليش كيفاه، المهم بصح يا ربي برك. شوفوني كنتعاطى ولا كنتعاير ولا علاش؟ حيت الرجالة ما كيتعاطاوش. انت هضرت. انايا فرحان بزاف، ما كنتش قاعد كنتفرج انكم غادي تجيو بهاد الكمية، الناس كثرة كثرة، والحمد لله. انا من البارح وانا لدرجة انه مشى ليا الصوت، كان كاين بزاف ديال الحوايج، قصرت في حق عائلتي، شوهت عائلتي، شريكي، بزاف شريكي ما كنتش كنهضر نجلس قدامه، عائلتي كنحشم نهضر معاهم، اختي ما كان يبان عليه خاوتي بلي راه ندمان بزاف بزاف، خاصة من عائلته، هو كان خاوتي ما يهدرش معاهم طول، قال كيما في رمضان ومنا ومنا، تسمى يبان حتى صوته، النبرة تاع الصوت تاعو تبين بلي راهو يزيد شوية ويبكي مسكين، ولا غير يغيظوني انا هذو العباد هذو اللي يفيقوا ومنا ومنا، معليش بصح المهم ربي هداه وفراه. واحد المحامي ديالي عنده مراتو بنته الصغيرة تتقول لي طاطا، جات عندها الام ديالها قالت لها اش كتصور؟ قالت لها كتصور صوفيا الطالوني. اش كتصور؟ امراة عندها اللي على بالكم وعندها اللي على بالكم، وهي تقول لها راه امراة، لا، قالت لها هكذا دايرة صوفيا الطالوني، والبنت عمرها 5 سنين. ما نعرف فهمتوا واش قال، قال لك عنده وحده يعرفها ولا شي، عندها بنتها تجي تقول له عمتي ولا طاطا ولا مباليش طاطا طالوني ولا ما على باليش انا هكا، هذه اللي دخلت في راسي. اذا فهمتوا نتوما كتبوا لي في التعليقات، انا هذا هو اللي واش دخل في مخي. اكيد. لانه انا كنت غادي في طريق غلط. اول حاجة شنو درت؟ فقت صليت، طلبت سماحة من با، عيطت ليه، طلبت من خوتي كاملين، خواتاتي، من الطبيب اللي معايا، من الطبيب اللي دار لي العملية، الطبيب ديالي حتى هو شريكي في عملية ديال التجميل، حتى من عزيز، كلشي الناس اللي تنعرف قريبين ليا طلبت منهم مسامحة وخديت القرار الصحيح وما غاديش نرجع. وراه قال باللي اخذ القرار الصح وما يزيدش يرجع للطريق العوجه ان شاء الله يا ربي برك ان شاء الله. بصح المشكلة باغي نفهم برك ال compte تاعو يعني يكون نظفو، مازال كلشي، مازال كلشي، مازال اسمه، مازال الفوتوات، الفيديوهات، يعني normalement شوف كي توبو فرد ما تفاصيل كلشي، يعني قادر بعد يفاصيل، ما على باليش انا، مانيش ما على باليش انا واش هو يخمم في راسو، مانيش معاه في المغرب ولا في وما غاديش نرجع فيه لانه اكيد. ما يمكنش ليا انا نخلق نغير خلق الله، والدراري الصغار كيتفرجوا فيا، وليدات اختي، عائلتي، الناس اللي في السوشيال ميديا، التيك توك. الدري الصغير عمره 5 سنين كنطلع ليه، واش غيسميني مراة؟ يسميني راجل؟ اش غيسميني؟ اش غيهضر هذا الولد؟ شنو كيفاش غيطلع؟ غيطلع معقد. واحد المحامي ديالي عنده مراتو بنت، قالت لها اش كتصور؟ قالت لها كتصور صوفيا طالون هاد المغربيات. بلي كي متاثره، فهمنا بلي كي تبكي خلاص. ردينا سفيان، باش ندير بيك انا هو اللي انا نهضر عليه، ماشي نهضر عليك انتي وتبكي. ما تدخلني فيه. هضر نقطة مهمة اللي هي الولاد الصغار اللي تبعوه. نقطة مهمة، الولاد الصغار اللي يتبعوا فيه، عم بالك يتأثروا الولاد الصغار، خاصة الولاد الصغار كي يشوفوا واحد صغير. ما كاينش اللي يقول لي ما يتأثروش، يتأثروا بواحد الطريقة كبيرة بزاف. الولاد الصغار من يشوفك خلاص يدي عليك نظرة فرات، ممكن حتى يولي يدير كيفك منا. راكم خاطركم على بالكم السوشيال ميديا واش تأثر، التأثير تاعها راه كبير بزاف. الله يلعب عليه، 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 الله يلعب عليه. يعني مزيان المغرب الاخر كيف يقولوا تعاونوا معاه تما وتعاطفوا معاه وهكا وهكا، يعني ولا غير مليح. تما لازم خاوتي يكون تفرسيو عليهم، يعني ما كان والو. تما يكون شعبه ما شعبه وبلده ما تضامنوش معاه، تما شكون اللي يتضامن معاه؟ لازم هما اللي يتضامنوا معاه وفرات، يعني ولا غير برافو عليهم كامل. هنا خاوتي وصلنا لفتة فيديو. اذا عجبكم فيديو خوتي ما تنساوش تحطونا like وتشوفوا في قناة، تفعلوا زر الجرس باش يلحقكم كل فيديو ديال القناة هذه. كتبوا لنا commentaire مليح، فعلوا زر الجرس باش يلحقكم كل فيديو ينزل على القناة هذه، وتفرجوا تفرجوا الفيديوهات، ضروري تفرجوا الفيديوهات، تدعمونا في الفيديوهات. ما نعرف الفيديو هذا اذا يطلع ولا لا، يعني اذا طلع قدرة ربي سبحانه، ما نعرف. اختكش القناة راهي ميتة بزاف، تما ما كاش تفاعل كبير، ما نعرف. ان شاء الله هنا اذا وصلت معي اللحظة هذه اكتب لي اسمك في ال commentaire، like، subscribe، صلوا على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، انستغرام abonner فيه، تلقوا فيديو جديد. bye bye.